لأن الجزائر تاريخيا تندوف وغيرها لغايه الثلاثينات كانت تابعه للمغرب. تاريخيا تعني ان الجزائر تصبح بدون حدود مع دول الساحل. لأن العرش العلوي أو المطالبات المغربية بالتاريخية توصل تلمسان وتنزل جنوبا، ونحن نصبح وبالتالي احنا نفقد أهم عنصر من عناصر التراب الوطني الجزائري. فيها المغاربة بمدين مهووس بالمغرب بسبب تاريخي، ما تنساش حوصلت قوات الجيش الجزائري. المغاربة كانوا يريدوا أن يفرضوا آنذاك على جبهة التحرير والحكومة المؤقتة أن توقع على ترسيم الحدود، والجزائر سوفوا ذلك وقالوا فيما بعد حتى بن بلة أعطى وعود. لكن لذلك الجزائر قضية مش قضية تنظير أو قضية سياسة يعني مجردة، قضية استراتيجية يعني تفضل دقيقة جدا عميقة. يعني العرش العلوي يطالب. أنا أتذكر الوفد الجزائري الذي كان بقيادة عبد الحميد المهري، الشيخ عبد الحميد المهري ورزال الحي، قال ذكر آنذاك أثناء الأزمة محاصرة جيش التحرير في الأراضي المغربية ومطالبة جبهة التحرير الحكومة أن توقع. قال نحن أتانا القادة المغاربة كلهم من معارضيهم الحكومة، حتى المعارضين كانوا مع جبهة التحرير. قال لك كانوا كل مرة تتكلم يطلع لك يأتي بشاحنة من الوثائق التي تثبت تاريخية هذه المناطق.